اليوم رحت على صيدلية الحيوانات وجبت دواء للوسي ولدوشكا. مثل ما بتعرفوا اجى الصيف واجت معه كل الحشرات، لهيك جبت لهم ادوية تحميهم من كل الحشرات. جاهزين؟ جاهزين. يلا اول شي حاعطيهم كل وحدة حبة حسب وزنها مشان الدود يلي بالبطن. رح بلش مع لوسي، رح افتح تمها وزت الحبة هيك وسكره، سكره بهي الطريقة. شوفوا بس تمد هلا لسانها بعرف انها بلعتها. يلا يلا يا روح، ايوه صح. وهلا رح احط لها طوق، طبعا هذا الطوق كمان مثل الدواء ببعد عنا كل الحشرات، واهم شيء حشرة القراد. هلا رح لفه على رقبتها كل فترة الصيف. تفضلي روحي. كمان دوشكا رح بلش معها اول شيء بالحبة، رح احاول اعطيها اياها هيك بالاول. يقبرني اللي بيفهم وما بيعذبني. هلا كمان انتي رح تضلك كل الصيفية فيها مشان يروحوا كل الحشرات.